أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. من أين أنت؟ أنا من جامباز بورا. ما اسمك؟ اسمي طلحة. ومن هذا الفتى الذي معك؟ هو زميلي. أو أيسر من جامباز بورا؟ لا هو من أسير النهر. ما اسمه؟ اسمه همزة. ما لغته يا طلحة؟ لغتي الكشميرية. أهي لغة سهلة؟ نعم هي لغة سهلة. أين أبوك يا طلحة؟ أبي في الكويت هو طبيب شهير. أذهبت إلى الكويت يا طلحة؟ نعم ذهبت. ألك أخ يا طلحة؟ نعم لي أخ واحد اسمه أسامة وهو معي هنا في هذه المدرسة. ولي أخت واحد اسمها زينب وهي في الكويت. عندك سيارة يا أخي؟ ما يعيني سيارة معيني دراجة حمزة معيني. حياك الله مع السلامة.